بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا بصدق المعجزات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. اليوم مع الجزء الخامس. ما هي الآية التي وقف عندها النبي صلى الله عليه وسلم وحدث موقف مع أحد الصحابة؟ سنتعرف على هذا الحدث وهذا الموقف بعد قليل. جاء النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام إلى ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا ابن مسعود اقرأ علي القرآن. فقال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: يا رسول الله، أقرأ عليك القرآن وعليك أنزل؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إني أحب أن أسمعه من غيري. فاستفتح ابن مسعود بسورة النساء حتى وصل إلى قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. فعندما سمع النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآيات من ابن مسعود قال: حسبك يا ابن مسعود. فيقول ابن مسعود: نظرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فإذا عيناه تذرفان صلى الله عليه وسلم من شدة تأثره بهذه الآية. بعد ما سمعنا هذه القصة التي حدثت للنبي صلى الله عليه وسلم مع ابن مسعود رضي الله عنه، نريد أن نقف معكم على المغزى، المقاصد، الفوائد التي نستفيدها من هذا الحدث. إذا وصل بك الحال عند سماعك للقرآن وتأثرك بالقرآن حتى تنزل دمعتك، فقد وصل بك الحال إلى حال عظيم جدا، وإلى سعادة وإلى انشراح، وإلى أنك يعني بدأت تعرف معاني هذا القرآن، تستوعب أوامره وتعيش معه وتتلذذ بجميل الخطاب في هذا الكتاب العظيم، مثل ما حصل مع الرسول صلى الله عليه وسلم. بكى حتى يعني ابتلت لحيته صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. سبحان الله، هذا حال الأنبياء جميعا. الله عز وجل يقول في سورة مريم عن حال الأنبياء إذا سمعوا كلام الله: إذا تتلى عليهم آيات الرحمن إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. أحد السلف كان يعلق في هذه الآية فيقول: هذا السجود فأين البكاء؟ هذا السجود فأين البكاء؟ لو تلاحظون النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر عبد الله بن مسعود أن يقرأ عليه، طبعا عبد الله بن مسعود قرأ ما يقارب 9 صفحات. ما شاء الله، 9 صفحات. والنبي صلى الله عليه وسلم ينصت. نعم، إلى أن وصل إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيد. هنا بكى النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ نأخذ مغزى، لأن هذا الخطاب موجه للنبي صلى الله عليه وسلم، وعلى النبي صلى الله عليه وسلم مسؤولية عظيمة، سيسأل عن أمته ويكون يوم القيامة شهيدا عليهم. فما الآية التي إذا وصلت إليها بكيت وعلمت أن هذه الآية تخاطبني أنا، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم خاطبته هذه الآية فبكى؟ متى أو ما هي الآية التي إذا وصلت إليها تبكي؟ وانظروا يا إخواني يا أحبابي إلى قدوم النبي صلى الله عليه وسلم إلى ابن مسعود وطلبه، قال: اقرأ علي. النبي صلى الله عليه وسلم يطلب من ابن مسعود،
قال له أقرأ عليك وعليك أنزل، قال إني أحب أن أسمعه من الله. غيري. فالإنسان حينما يحب أن يسمع القرآن من غيره، من القراء والمشايخ المعروفين، هذه سنة وأمر كانوا يحبه النبي صلى الله عليه وسلم. وهنا لفتة، حينما سمع النبي صلى الله عليه وسلم من ابن مسعود وتأثر بالقرآن، هنا لفتة بسيطة جدا قد يستفيد الإنسان ويتأثر الإنسان ممن هو أقل منه يا الله. علم ومكانة، كما حصل بين النبي صلى الله عليه هذا من وسلم تواضعه صلى الله مع ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه. ونجد أن هذا الموقف أيضا يحقق قول الله عز وجل: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له استماع وأنصتوا لعلكم ترحمون. فإذا يعني نحن نجد الرحمة بالانتباه والإنصات والاستماع للقرآن. لأن للأسف الآن تلاحظون في بعض الأحيان، حتى يمكن احنا نطيح في الموضوع، القرآن شغال والناس تسولف حتى بالسيارة وسيارة بينما الاستماع له والإنصات بالكلية هذا قد يكون سبب في الفلاح ورحمة الله عز وجل. لعلكم ترحمون. استماعك للقرآن والإنصات إليه قد يكون سبب لرحمة الله عز وجل. الله. نأخذ فائدة هنا، الناس في أخذهم للقرآن على مراتب. المرتبة الأولى جعلني الله وإياكم منهم، اللهم هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. الله عز وجل يقول فيهم: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. هذه المرتبة الأولى. المرتبة الثانية أناس جعلوا لهم وردا من كتاب الله عز وجل، جعل له ورد، مقطع من كلام الله عز وجل يقرأه بين الفينة والأخرى كل يوم. هذا الله عز وجل يقول في شأنهم: فاقرؤوا ما تيسر منه. الله. وهناك أيضا مرتبة ثالثة لمن لا يعرف القراءة، الله عز وجل فتح له المجال أن يتمتع بالقرآن. الله. بماذا؟ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وهي السماع. صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل يقول: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. والصنف الرابع أناس قد هجروا القرآن، الله عز وجل قال في شأنهم: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. أيضا من المغازي النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي علم الصحابي، بل علم الصحابة كلهم. فكان بأبي هو وأمي يتفقد الصحابة. علم عبد الله بن مسعود ثم قال له: اقرأ عليه. يأتي إلى عبد الله بن مسعود وهو يقوم الليل عند بيت فيستمع ويقول: لقد سمعت البارحة صوتك. الله. ويأتي إلى عبد الله بن أبي فيقول: أي آية من كتاب الله أعظم؟ فيجيب. ويأتي إلى هذا وإلى هذا، كلهم في تخصص يتفقد. وهذا هو المربي. تعزيز الثقة في نفوس الطلاب ومن هم تحت يدك، مثل ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. هذا من باب تعزيز الثقة في هذا الإنسان، وأن الله عز وجل قد أعطاك. وأيضا الصحابة رضوان الله عليهم قد تميز كل واحد فيهم في باب، فتجد من فتح الله عز وجل عليه في باب الجهاد مثل خالد بن الوليد رضي الله عنه وارضاه، ومن فتح الله عز وجل عليه في باب الإنفاق، ومن فتح الله عز وجل في علم الفرائض، ومن فتح الله عز وجل عليه في الحلال والحرام مثل معاذ بن جبل رضي الله عنه وارضاه. فالناس قدرات وتخصصات وكل على ثغر، كل واحد يستطيع أن ينفع هذا الدين بما أعطاه الله عز وجل. هناك من يستطيع أن ينفع الدين بقراءة القرآن، هناك من يستطيع أن ينفع الإسلام والدين بكتابته بقلمه، وهناك من يستطيع أن ينفع الإسلام بفكره وعقله، وهناك من يستطيع أن ينفع الإسلام بماله، وهناك من يستطيع أن ينفع الإسلام بمنصبه بجاهه. كل على ثغر وكل يستطيع أن يقدم لهذا الدين العظيم. وبعدين نلاحظ أن الآن أيضا فرصة السماع والإنصات للقرآن هي ربما ما لا تجده في نفسك أنت. إذا قرأت القرآن ربما لا تجد خشوعا معينا، إن وجدت سماعا أن في مثلا من شخص معين أو كذا، يعني يحقق لك اللي هو فعلا الخشوع مع هذه الآيات، فهي فرصة ذهبية. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ استوقفتني آية في الجزء الخامس
تبين أن الله جل وعلا غني عنا. الله جل وعلا يقول: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. هذه الآية الله جل وعلا بدأها بغناه وختمها بغناه. قال الله: ولله ما في السماوات وما في الأرض، ثم ختمها فقال: وكان الله غنيا حميدا. آية تفتح لنا باب الأمل. قول الله: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. آية من سنين كلما قرأتها في هذا الجزء أثرت في قلبي، وهي قول الله عز وجل: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. الله يريد أن يتوب علينا ويغفر لنا، فما أرحم الله بنا. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامج حكاية ومغزى، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة وقصة جديدة حكاها لنا القرآن. إلى اللقاء. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا